السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ النهارده بقدم لكم فيديو جديد، وصفة جديدة على قناتي، قناة احلى اكل مع بسمة. اتمنى انها تعجبكم. النهارده بقى معانا فيديو جميل جدا لعشاق السمك. النهارده ولا هنقليه ولا هنشويه، مش هندخن البيت دخنة من الشوي، وفي نفس الوقت مش هنخلص ازازة الزيت اللي عندنا. هنعمل السمك في الفرن بكل سهولة، بكل بساطة، كل حاجة سهلة، كل حاجة سهلة. تابعيني يلا وادخلي اتفرجي على الفيديو وشوفي انا عملت سلطه السمك دي ازاي. ان شاء الله هتعجبك لو انت اول ما شفتهاش قبل كده. ولو انت بتعمليها بقى اكتبيه في الكومنتات انت بتعمليه وبتجربيه بيطلع معاكي حلو ولا لا. يلا مع بعض ندخل على الفيديو ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. واول حاجه هندخل جبنا السمك بتاعنا الجميل دوت. انا غسلته الاول، قشرته كويس جدا ونضفت بطنه، ورحت جايه شطفاه، ورحت جايه نقعاه في ميه ودقيق يعني نقطتين خل، وحوالي ليمونتين وشويه ملح. نقعتهم بالظبط بالظبط 10 دقايق، مش اكتر ولا اقل. السمك اهم حاجه نظافته، اهم حاجه تنضفيه عشان ما يبقاش زفر معاكي. لو نضفت السمك كويس جدا اوعدك مش هتاكلي سمك زفر. سر السمك وجماله وطعمه في نظافته. طالما نقعتيه 10 دقايق بالحاجات اللي انا قلت لك عليها دي، بعد تنظيفه، يعني انا نضفته كويس جدا وشطفته وبعد كده نقعته 10 دقايق وشطفته بقى ايه. حاولت 3 4 بقى مرات 5 مرات، بقى جميل جدا، مبقاش فيه اي دم خالص ولا اي السوائل الحمراء بتنزل منه دي. وبقت السمكه في منتهى الجمال وانا وريتها لك وشكلها عامل ازاي. انا معايا دلوقتي دي تتبيله، دي التتبيله اللي انا ماسكاها دي التتبيله اللي انا عملتها. ده فلفل اخضر سبايسي وطلع سبايسي جدا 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 جدا، اللي خلى السمك نار يعني. وحطيت عليه كمان معلقه هريسه شطه وحوالي راس توم كده كبيره. تمام، فرمت كل ده في الكبه مع ملح وفلفل، ملح وكمون وكزبره ناشفه. من كل حاجه كده معلقه، والملح معلقه تقريبا معلقتين، معلقه كبيره. تمام. ودي بقدونس، يعني حبة بقدونس كده، بقدونس والشوات السمك بيموت فيهم. ومعايا الخضار بقى المشكل. فانا معوده نفسي كل ما احط اي حاجه في الفرن، كفته، فراخ، اي حاجه احطها في الفرن، بحب اعمل معاها خضار. الخضار ده بيتاكل قبل الحاجه ذات نفسها. صدقيني حاجه جميله جدا، والخضار بيشرب من الاكل اللي بتحطيه عليه، سواء كفته سواء بانيه سواء فراخ. اي حاجه تحطيها في الفرن تشويها، حطي تحتها خضار مش هتندمي. فانا حطيت بقى خضار، بطاطس وبصل وجزر وفلفل رومي كده عندي. تمام. بصي بقى، انا هجيب بقى السمكه هقطعها كده بالسكينه كده بالورب، يعني حوالي ايه كل سمكه 3 فتحات، بحيث ان يبقى ايه التتبيله تتغلغل كده جواها ويبقى طعمها حلو بالشكل ده. بس بقى انا منضفاها حتى الخياشيم انا شايلاها وكل حاجه متظبطه. بعد ما فتحت بقى السمك كده بالمنظر ده، هجيب بقى التتبيله واحشيه. هحشيه من جوه واحشيه من بره، يعني الفتحات اللي بره دي برضو هحشيها، ومن جوه هحشيه. بس مش هحشيه بقى من جوه جامد يعني، يا دوبك امسحها بس من هنا ومن هنا، واحط برضو في الراس من فوق كده ايه شويه خلطه كمان، بحيث ان هو كله يتبل معايا من كل مكان. لما اجي اكله احس ان هو متبل معايا من كل مكان. بس خطوات سهله جدا وبسيطه جدا وبدون زيت، بدون شوي. يعني انا لما اجي اشوف في البيت، انا من انواع الناس اللي بتحب تشوي في البيت دايما، يعني قليل قليل لو جبت سمك مشوي جاهز من بره. بيبقى في دخنه في البيت، بيبقى معروف ان النهارده في سمك مشوي. والمقلي نفس الحكايه. يعني عايزه اقول لك بقى السمك ده ما تجربيه بقى في الفرن، حاجه مختلفه تماما. ولا مشوي ولا مقلي، حاجه كده جميله جدا. يعتبر ايه، قولي مشوي زيت كده في الفرن، لان احنا ما حطيناش عليه زيت كتير. ودلوقتي هتشوفي في الفيديو. انا كده بقى تبلت السمك بقى كله بالمنظر ده. اهم حاجه تتبلي بره وجوه وفوق وتحته كله يبقى متبل، بحيث ان هو ايه لما تيجي تاكليه تلاقي كل حته فيه آم، طعمها حلو يعني. تبلي وعصري ليمون، تبلي وعصري ليمون، انا بعمل كده بتبل وعصر ليمون. بصي بقى، هجيب بقى الصينيه بتاعتي اللي هحطيها في الفرن. انا جبت صينيه الفرن كده عشان لقيتها كبيره. هنزل بقى بالخضار كله كده، واسيب بس الليمون كده في الاخر. وهحط برضو ايه شوية تتبيلة من التتبيلة اللي انا عملتها بتاعت السمك، يعني حوالي ايه يعني نص معلقة
كبيرة او معلقة حسب ما بتحب يعني بس انا عايزه اقولك ان التتبيله دي طلعت جباره، مش جباره، مش قصدي الطعم، قصدي اللي هي نار، بقت سبايسي قوي يعني الاولاد لما يجي ياكلوا هم صغيرين، اما بيجي ياكلوا ماما بقنا بيحرقنا من السبايسز اللي اشتريت بصراحه بالفلفل الحار لما جيت عملتها. معلش بقى. المهم بقى ايه، رصينا بقى الخضار بتاعنا بالمنظر ده ونرص فوق منه السمك. بس شوفوا الالوان تحفه وجميله جدا. تخيلي بقى بتعملي صينيه زي كده وتطلعيها تقدميها، بتبقى شوفي مليانه الوان ومليانه كده، يعني حاجه كده، حاجه قيمه وحاجه جميله، ومن الاكلات الصحيه، يعني انت كده بتعملي اكل صحي لاولادك ولنفسك ولعيلتك كلها. هرص بقى السمك بقى بالمنظر ده ورصيت ليمون. بس انا ايه، رصة السمك ده مش هتعجبني، انا هغيرها تاني. انا عايزه اخلي كل سمكه بعيده عن التانية، مش عايزه يبقوا لازقين في بعض، فانا هغير رصة السمك تاني. بص انا كده بقى الرصة دي انا كده ارتحت لها يعني، لقيت بقى كل واحده بعيده عن التانية بحيث انها تبقى متحمره من كل ناحيه، نار الفرن واصلها من كل ناحيه. هدخل بقى الصينيه دي بقى في الفرن، درجه الحراره بتبقى عاليه 200 عادي. تمام. لو انت عندك 800 200، ما عندكيش يعني علي النار، علي النار وخليه على مش على الارضيه، لا يعني طلعي الشبكه اول رف من تحت وحطيها. ده بقى ايه، دي معلقه صلصه، معلقه صلصه سواء عاملاها في البيت او جاهزه زي ما انت عايزه. حاطه عليها نص معلقه دقه اللي انا عاملاها اللي هي بتاعت السمك، وحاطه عليها حوالي معلقتين زيت. هقلب بقى كل دوت وهدهن بقى ايه السمك. الصلصه دي بقى اللي هتحمرهولي، هتخليه لونه ايه كده احمر كده وجميل. بصي بالفرشه كده ودهاني، بالفرشه ودهاني، ميهمكيش. ورصي بقى من على الوش ليمون. السمك بصي جبار في الليمون. انا عايزه اقولك لما عملت الخضار رشيت بقدونس من تحت، تمام، الخضار انا كنت مقطعه بس انا نسيت. ده بقى شكله وهو في الفرن، أنا لسه مدخلاه، لسه ما استواش ولا حاجه، يا دوبك لسه مدخلاه، قلت اوريهولكوا يعني قبل ما تليه وهنسى اوريهولكوا. ده كده شكله وهو في الفرن. دلوقتي انا مشغله النار من تحت ومن فوق حاجات بسيطه. ده بقى شكل السمك بعد ما طلعته من الفرن. فانا هعمل ايه بقى، انا كنت مخليه لسه معلقه واحده باقيه من الصلصه اللي انا كنت عاملاها اللي عليها زيت. هدهن بقى الفتحات اللي فتحت من السمك ده كده عشان يبقى لونها احمر كده وجميل، وهدخله بقى تحت الشوي. هو كده كان استوى تقريبا، فالفتحات ديت هيبقى لونها ابيض كده، يبقى شكلها مش حلو، فبدهنه ده انا كده يعني. كنت مخليها حوالي معلقه، نص معلقه كده على جنب. بص ده شكله كده بقى بعد ما طلع، شغلت عليه الشوايه تاني، فالفتحات بصي لو طلعت انها احمرت، شايفه الدخنه بقى طعمه ايه. انا عايزه اقول لك الولاد عندي ما كانوش صابرين ان اطلعهم من الفرن اصلا. يلا يا ماما، يلا يا ماما، جعانين. الريحه بتاعته كانت شهي بصراحه. بألف هنا، بألف هنا، بألف هنا في شفا. ده شكل السمكة بعد ما خلصته. قدمت جنب رز أبيض وسلطة خضراء وسلطة الطحينة. دي الطحينة أنا كنت عاملاها معاكم في الفيديو قبل كده اللي بتاعتنا السمسم. أتمنى انتوا تجربوها بجد، تحفة تحفة تحفة. وعملت معاها سلطة بنجر. سلطة البنجر دي بنحبها جدا برضو، بتبقى جميلة. في ناس كتيرة ما بتحبهاش، بس أتمنى انتوا تجربوها بجد، جميلة جدا ومغذية ومفيدة جدا. ده شكل بقى أكلنا اهوت. يلا بقى ندوق مع بعض. انا على فكره مش من عشاق اللي انا اقعد اكل قدام الكاميرا، بس بجد من ريحه الاكل وجماله نفسي قارتني يعني. عملت لنفسي بقى طبق كده، انا كنت حاطط اصل للولاد كمان عشان ايه، اعرف اكمل بالتصوير يعني. انا كنت حاطط لهم اكلهم، فانا قلت اعمل بقى لنفسي طبق بقى، انا ماليش نفس. بسم الله الرحمن الرحيم. بص بقى منظر السمك، انا عايز اقول لك تحفه تحفه. انا حاطه كمان خضار اهو، بطاطس وجزر، ما شاء الله. اتمنى بجد ان انتوا تجربوه، واتمنى الفيديو يكون عجبكم النهارده. ومتنسوليش بقى بالسبسكرايب. بس رحت جبت شويه خضار كده من كمان من اللي في الصينيه وجيت. انا عايزه اقولك شويه الخضار دول بيتاكلوا قبل السمك ذات نفسه. متنسيش بقى لو انت اول ما تتفرجي عليا تحطي لي سبسكرايب وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد انا بنزله. واتمنى الفيديوهات اللي انا بنزلها تكون بتعجبكم. شوفي بقى منظر السمكه، بصي بصي. انا هشيلك حته كمان.
بصي قلبها ابيض وزي العسل زي العسل. ولا الريحه، نفسي تشموا الريحه ولا الطعم. اتمنى ان انتوا تجربوه بجد. اتمنى انك تدعميني باللايك، اتمنى انك تدعميني باللايك وتجربي الوصفه الجميله ديت اللي بتفتح النفس دي بصراحه، اللي جوعتني تاني وانا بتفرج معاكم على الفيديو والله العظيم وبنتجه دلوقتي، والله جوعت تاني لان انا من عشاق السمك جدا. ما تنسيش بقى سبسكرايب لقناتي واللايك الجميل، وما تنسيش تفعلي زر الجرس لو انتي اول مره تتفرجي عليا عشان يوصلك كل فيديو جديد انا بنزله. وتفضلوا معانا. دمتم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.